في ناس عم بيخبروني هل يسوع المسيح بيضل يغفر لنا خطايانا كل ما نخطئ، كل ما نعمل خطية، كل ما نعمل أي غلط على الأرض؟ بحب خبركن إنه يسوع المسيح بيغفر لكل خطايانا، بس أنت ما فيك تغلط نفس الغلط وتكرر وتكرر. اطلب من الرب يسوع المسيح، صلي لحتى يعطيك القوة لتتغلب على أخطائك، لتتغلب على كل شي شر، وتكون أنت الأقوى بصلاتك أنت، بدعائك، بصلاتك للرب يسوع المسيح لحتى تكون أقوى. صلي واشكر الرب يسوع المسيح ليلا ونهارا. بحبكن كتير، صدقوني ما في عندكن غير حل واحد، الصلاة. باسم الآب والابن وروح القدس إله واحد، آمين.